يعني غيرهم ناس يطمون نفسهم، اصلا حتى من المنطقة يشيلون. اني اهملت بنتي واني اتحمل المسؤولية. الناس بالمنطقة ما عندهم سالفة غير سالفتنا. سوي ما خليك تطلع اللي على جثتي. مصطفى، ما احبك، ما احبك. عوفوا الناس بحالها، ما يصير انتم الليل والنهار ما عندكم غير هاي السالفة، ما يصير. خليت بيت يونس اللي ناس تحلف باسمهم وشرفهم سالفة على كل لسان. نريد نعرف منو هذا اللي يدق بينا هاي الدق. خليني كلش حلوة. انت حلوة. وانت شلون كل هذا يصير بنتي وما ادري؟ لا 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 لا. عمو، عمو، اسم الله الرحمن. لا أنا صاحي مرتاح، لا أنا سكران مرتاح، من أنا صغير وشايل همك ومطيح حظي.